في خدمة جديدة أعلن عليها البنك الأهلي المصري وهي خدمة كاش أواي. الخدمة دي تفرق معاك جدا في وقت الزنقات. أنت ممكن تشوف الخدمة دي عادية، لكنها في أوقات الأجازات الرسمية والأعياد ممكن تحل لك مشكلة. والخدمة دي عبارة عن إيه؟ إن أنت معاك بطاقة من بطاقات البنك الأهلي، مسبقة الدفع، خصم مباشر، كريدت كارد. عايز تسحب من الاي تي ام وكنت على طريق سريع ومفهوش اي اي تي ام، هتعمل ايه؟ هتروح اقرب بنزينة عندك او متجر من المتاجر او البنزينات اللي موجودة في المقالة اللي في وصف الفيديو، ودي الفروع الخاصة بالخدمة دي. هتروح تقول للموظف، هتلاقيه كده قاعد على مكنة اللي هي البوينت اوف سيلز او المكنة اللي هي زي بتاعة فوري كده. تديله البطاقة، بتحطها، بتحط البين كود وبيديك هو كاش ساعتها. وبالتالي كده احنا عملنا نفس موضوع الاي تي ام بس عن طريق اللي هي مكنه البوينت اوف سيلز، وطبعا بدون رسوم السحب لانها تعتبر ماكينه تابعه للبنك الاهلي طالما رحت الفرع من الفروع المحدده. وكمان هيبقى نفس الحدود اللي هي بتاعت السحب النقدي اليوميه، اللي هي سواء بقى 20,000 او 30,000، المحدده الطبيعيه اللي هي من اي اي تي ام. يبقى انت كده لو كنت مسافر ومثلا عديت على بنزينه وما فيهاش اي تي ام، هتحل المشكله دي. كنت مثلا في مكان الاي تي امات فيه قليله، او مثلا ما فيهوش اي تي ام البنك الاهلي، فانت عايز توفر العموله، هتقدر تستخدم الخدمه دي. طبعا انا شايف ان الخطوه دي خطوه كويسه جدا، واتمنى ان كل البنوك تعملها. دي بقى بتزود المنافذ بتاعه سحب الفلوس، وما يكونش الضغط على ماكينات الاي تي ام، فبالتالي كده بتخلص الفلوس. وضيف كمان انه مش هتحصل المشكله بتاعه الاي تي ام اللي هي تسحب الفلوس او مثلا الكارت يتبلع او الكلام ده كله. مش هيحصل الكلام ده، انت بتتعامل على مكنه بوينت اوف سيلز اللي هو الكارت في ايديك. هتلاقوني سايب لكم في مقالة في وصف الفيديو كل الفروع على مستوى محافظات مصر اللي فيها خدمة اللي هي الكاش اواي بتاعت البوينت اوف سيلز. شكرا جدا يا جماعة لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.